هاد النهار غادي نقادو هاد الكيك كوكيز، كيجي عامر بالشوكولاته لداخل، واهم حاجة دغيا دغيا كيوجد. اول حاجة في bol دير واحد 4 المعالق كبار ديال الزبدة، العبار بالضبط بالغرامات الخاوي مكتوب لتحت. زيدوا عليه 6 معالق ديال السكر و sachet ديال ال vanille وخلطوه مزيان تدخل لكم السكر مزيان مع الزبدة، وزيدوا عليهم بيضة وحركوا عاوتاني، وزيدوا الطحين بشوية بشوية مع معلقه صغيرة ديال الخماره، وجمعوا العجينة. ما خاصهاش تجيكم قاصحة، خاصها تجيكم مرطبه بحال هكا. وزيدوا عليهم les pépites de chocolat ودخلوهم تا هما مع العجينة. جيبوا ال moule اللي كيدخل الفران وديروا فيه النص ديال ديك العجينة، سرحوها مزيان وطلعوها شوية من الجناب بحال كي كتشوفوا في la vidéo، وديروا عليها الشوكولات وتا هو سرحوه مزيان. ديروا فوق منه اللي بغيتو، الا بغيتو ديروا فوق منه بحال هكا سيجار، انا درت هذا فرتو مزيان فوق داك الشوكولات، ودرت فوق عاوتاني الطبقة الثانية ديال العجينة، وعاوتاني درت les pépites de chocolat ودخلوه للفران نص ساعة في 160 درجه. وصافي فاش تشوفوها طابت وتحمرات خرجوها. وهنايا انا عارفه بلي ميشوك يلاه كملوا 25 عام، داكشي علاش درت دوك الشميعات ودرت 25، وفي دوك الطباصل درت كاع les bonbons ديالهم اللي كيعجبوني. وبهاد المناسبة ديال l'anniversaire ديالهم de 25 راهم دايرين بزاف ديال les cadeaux à gagner، وهادشي اللي كاين. Bon appétit.